الحاجة اللي كتقلب هادو الطوبيسات القدامي ديال فاس، هادو الزرق التواله، هادو الزرق التواله، دوك القدامين، دوك الصفر والحمر راهم التواله لتحت. حتى دوك الصفر هما قدام من هاد الزرق. هادو الزرق هما ديال السيتي فاس جداد، هاد التواله كاع. وهاد الخراشش اللي جابوا لنا في التالي ديال كازا، هادوك اللي كانوا غيلوحوهم في كازا جابوهم لنا حنا نديبانيو بيهم، اللي هما دابا كاينين حاليا 2025. donc هاد الزرق الجداد التواله اللي خرجوا ودخلت هادو كاتبين عليهم حافلات مؤقتة. donc دوك الحمر قديم، عرفتي شحال عندهم؟ كانوا الحمر ولا بالصفر وعاد الزرق. دوك الحمر ما كاين حتى وحده هنا ما بانت ليا. donc هذا هو القمامة ديال الطوبيسات، الحافلات ديال مدينة فاس هما هادو. هنا اللي كتبان لكم فاس سيتي، سيتي باص فاس، شي انا زوميت عليها اللي هي هادي. donc هادو هما التواله اللي دازو، كاينين هادو قبال منهم، ها قبل منهم. donc دوك اللواله اللي بالريسيفور كيكون في التالي ديال الطوبيس هما اللي كنقلب عليهم هنايا، نشوف واش كاينين ولا ما كاينينش. مقبرة الحافلات، هذه هي مقبرة الحافلات ديال فاس. donc كاينين هادو التواله، هادو قدامين مصدين، راهم قدامين، ولكن ديك البلاصة ديال الريسيفور اللي كان كيقطع التكيه باش تعرفوا بانه قديم ما كايناش، تحرقوا كلشي محيد، بقاو غير الحديد، غير ال carénage، غير ال carcasse. اش كي دايرين فاس. مقبرة الحافلات. ناضي شكون هي سنة. ايوا كتبقى احسن بلاصة في السوق الاسبوعي هي هاد البلاصة. في الشاشة الفلاح كاين في فصل الشتاء، حنا دابا في فصل الربيع داخل قبل الوقت ديالو. الدليع، الدليع نزومي وعلى الدليع ولا الدلاح ولا البطيخ عند المصريين.